السلام عليكم يا جماعة. أول حاجة ميرسي على لي كومنتير اللي محليهم ويعطيني موتيفاسيون باش نزيد نهبط لكم. ثاني حاجة لي فيديو اللي تعدى وحكيت فيهم على لي باز نتاع الكور ديبلويد، وإن شاء الله اليوم باش نبداو في الصحيح. وكما العادة والعوايد خليوا لي كومنتير نتاعكم لوطا تحت الفيديو باش نزيد نفهم وين عندكم نقص ونحاول نركز عليه في لي فيديو جايين. دونك نطولش عليكم، هيا نبداو. باهي، اول حاجه لازمنا نعرفوها هي لا ترانسميسيون دو دو كوبل داليل شي لي ديبلوي. باهي، اول حاجه لازمكم تعرفوها وما تغلطوش فيها هي lorsqu'on s'intéresse à la transmission de deux couples d'allèles يعني deux gènes on parle de dihybridisme. معناها كان مونوهيبريديزم وكل شيء ذوكم لا، نحكيو على dihybridisme يعني deux couples d'allèles différents de deux gènes. تصور مفهومة معناه. مي هات خلينا ناخذوا اكزرسيس نفهموا به الكور ونعطيكم دي رومارك مهمين ودي ريجل تخدموا بهم لي زيكزرسيس. باهي، عندنا الاكزرسيس هذايا لي نونسي شنو يقول سوا ان شا بي 1 avec des yeux verts et poils courts، عندنا الفينوتيب هذايا. il est croisé avec une chatte P2 سميناها avec yeux bleus et poils longs، هذه الفينوتيب. il donne une génération F1 identique. Très important. شدوا معايا الحاجات هذوما. identique entre eux, homogène F1. الفينوتيب متاعها هو هذا، c'est-à-dire yeux verts avec poils longs. متفاهمين؟ la génération F2 issue du croisement متاع ال F1 fois F1 عطاتنا 16 chatons. 9 الفينوتيب متاعهم vert و long، 3 الفينوتيب متاعهم vert و court، وثلاثة الفينوتيب متاعهم بلو ولون، وواحد الفينوتيب متاعو بلو وكور. باهي، الكيستيون analyser et interpréter ces résultats en vue de déterminer le mécanisme de cette transmission. باهي، نتعداو لهنا في البريمي كروازمون. شنو باش يصير لنا؟ عندنا هذاك بارون 1 اللي الفينوتيب متاعو فير وكور، عمل الكروازمون مع البي 2 اللي هو بلو ولون. باهي، شنو باش يعطينا؟ عطانا اون جينيراسيون اف 1 100% ايدونتيك هكا ولا هاكا ديجا مكتوبه في لينونسي ايدونتيك انتر او. باهي، معناها اف 1 est homogène ce qui implique que le premier loi de Mendel est vérifiée. ونسميوها زادا loi d'uniformité des hybrides de première génération. باهي، واللوا هو يقول توت لي زيبريد. اش معناها لي زيبريد؟ يعني اللي عندهم دي زاليل ديفيرونت دو ميم جين. باهي، دونك يقول toutes les hybrides de la génération F1 sont semblables les uns aux autres، يعنيها عندهم même phénotype و même génotype. باهي، لهنا نتصور مفهومة، نزيدو نتعداو. donc les parents sont de race pure. عندنا البارون 1 مادام راس بور، الجينوتيب متاعو V sur V و C sur C، معناها vert sur vert و court sur court. والبارون 2 bleu sur bleu و L sur L، معناها long sur long. باهي، دو F1 de génotype vert sur bleu و court sur long، والفينوتيب متاعها هذايا هاو. باهي، لهنا خلينا نحكيو على البريمير لوا دو مانديل اللي هو اللوا d'uniformité des hybrides de première génération. La première génération des hybrides est homogène. معناها toutes les hybrides de la génération F1 sont semblables les uns aux autres، يعني عندهم même phénotype و même génotype. نعاود ونقول في الحكاية هذه hybride معناها عنده deux allèles différents de même gène، يعني de même caractère. بلي هذوما شدوهم. نتعداو، عندنا لهنا ال F1 du génotype قلنا هذايا عطاتنا حك. باهي، متفاهمين؟ لهنا on a aussi ال V sur B هكا ولا هذايا اللي قلنا ال V sur B هكا ذوما ال V sur B. باهي، معناها فير والبلو، عنده لي دو زاليل، عنده الفير وعنده البلو. اور كو في الدنيا القطاطس عينيهم فير، معناها فينوتيب متاعهم فير. on conclut que l'allèle V domine l'allèle B qui est récessif. معناها l'allèle اللي تغلب نسميوها دومينون اللي هي هذه، والليل اللي تخسر كما تحبوا تسميوها تتسمى ريسيسيف. باهي، دونك و on a aussi court sur long
عنده génotype court sur long. في الدنيا شعارهم long. On conclut que l'allèle L domine l'allèle C qui est récessif. Donc là, il s'agit d'un dihybridisme avec dominance absolue des deux gènes. باهي dihybridisme خاطر عندنا deux couples d'allèles différents. واضح. والدومينانس ابسولو خاطر لي جين متاع بي ان غلبوا للزوز. واضح حتى لنا ونتصور ماهيش صعيبه تبع وحده تتفهم. باهي هذه قاعده خذوها مسلمه. باهي pour un caractère donné, si les hybrides présentent le phénotype de l'un des parents, on dit que le caractère de ce parent est dominant, celui de l'autre est récessif. كيما في الحالة توا اللي حكيت عليها لهنا قلنا الجينيراسيون F1 عندهم الفينوتيب V, donc on conclut que l'allèle V est dominante. مفهومة. باهي si les hybrides présentent un phénotype intermédiaire entre ceux des deux parents, on dit qu'il y a codominance. لهنا ما نحكيوش معناها كيما الاكزامبل اللي حطيته لكم في الفيديو اللي فات كنت تفكروا قلت لكم فما شكون عينيه مارون اوركو هو عنده ديزاليل روج ونوار، يعني لا الروج غلب لا النوار غلب وعطاتنا ان فينوتيب اللي هو المارون. دونك لهنا نحكيو على كودومينانس. باهي نكملوا هلا روحنا الاكزرسيس. في الدوزيام كروازمون شني صار لنا؟ عندنا الكروازمون ما بين الاف 1 والاف 1 عطاتنا اف 2 اللي هما 9 فيرو لون و3 فيرو كور و3 بلو ولون وواحد بلو كور. باهي الاف 1 دو جينوتيب قلنا في سور بي و سي سور ال وفينوتيب متاعها هو الفي سور ال. باهي هكا ولا لا؟ لهنا لي كومبينيزون دو غاميت بوسيبل. شنو بتنجم تعطينا الاف 1؟ يا اما تكون في سي فيرو كور، يا اما تكون بلو ولارج ولان سامحوني، يا اما تكون فيرو لان، يا اما تكون بلو كور. باهي هذوكم الزوز هذوما يتسميو لي غاميت بارونتو. باهي علاش غاميت بارونتو؟ انت كنت تشوف اللي نونسي شفت عندنا البي 1 شنيا عندها هو هذه الفينوتيب متاعها فيرو كور، هي هذه فيرو كور. باهي كان تشوف البي 2 افيك دي زيو بلو بوال لون بي ال هكا ولا لهنا نجي نشوف نلقاو بي ال. دونك هذوما يتسميو دي غاميت بارونتو، وهذوما يتسميو دي غاميت ريكومبيني خاطر عملنا ان كروازمون نعملو الفي والال والبي والسي. دونك هذا هو باش تكون ريكومبيني نتعداو. On interprète la résultat du deuxième croisement. ديما شدوا في مخاخكم في الانتربريتاسيون ديما حطوا لاليل دومينونت لاليل ريسيسيف. لهنا عندنا الفير غلب البلو وعندنا اللارج اللون غلب الكور. باهي عندنا هذا التابلو دو رونكونتر دي غاميت. باهي نتصور هذا الكل تعرفوه الناس الكل. نحطوا لهنا لي غاميت الكلهم دي كومبينيزون بوسيبل نتاع الاف 1 كيف هذينا ميم جينيراسيون في لنا ولنا. باهي لهنا كنجي نعمل نبداو بالليني الاولى. عندي فير ولون، لهنا عندي فير وكور، يعني فير سور فير وكور سور لون هكا ولا؟ اوركو احنا قلنا الفير هو اللي يغلب، دونك لهنا عندي في سور في ما عندناش حتى قلق. دونك الفينوتيب باش تكون عينيهم فير. عندنا لهنا ال لون يغلب الكور، لهنا عندي سي سور ال اوركو ال هو اللي يغلب. دونك لهنا الفينوتيب باش تكون هي في سور ال في و ال. باهي نتعداو لهنا الفير والفير واللون واللون لهنا معنا حتى قلق. دونك فير واللون. لهنا عندي لا البلو سور فير والال سور ال. دونك لهنا عندي الفي يغلب. دونك الفي الفينوتيب هذايا. دوك انتم تكملوا كما العاده هكا الكل باش يجيونا ليكزارسيس وهذوما كان باش نحسبوهم باش نلقاهم 16. هذوما الكل باش نلقاوهم 16 اللي هما 16 شاطون اللي عطاتهم لنا جينيراسيون اف 2. عندنا الاف 2 عطاتنا 16 شاطون، 9 منهم فير ولون وثلاثة منهم فير وكور وثلاثة منهم بلو ولون وواحد بلو كور. ونرجعوا للتابلو تنلقاوهم نفس الريبارتيسيون. دونك لهنا عندي كونكلوزيون جينيرال تري امبورطونت لازمك تكون تعرفها. on obtient
en F2 une répartition de type 9 sur 16, 3 sur 16, 3 sur 16 et 1 sur 16 parce que pour chaque gène, il existe un allèle dominant et allèle récessif. نتصور مفهومة وواضحة وما تسحقش برشا تفسير. باهي وزيد تبعني شوية آخر. باهي عنا احنا ال F2 هي ايه hétérogène، معناها عندها الفينوتيب بارونتو recombinés زوز، وعندها لي proportions 9 sur 16 و 3 sur 16 و 3 sur 16 و 1 sur 16. دونك لهنا les deux gènes sont indépendants. هذه ياخذوها قاعدة رجل وقت تكون عنا les proportions 9 sur 16 ou 3 sur 16 ou 3 sur 16 ou 1 sur 16 في الكا de dominance absolue. لهنا ديما نقولو les deux gènes sont indépendants وأي résultat بخلاف هذايا les deux gènes يكونوا liés. باهي تيست كروس. باهي شنو هو تيست كروس؟ تيست كروس هو c'est un croisement entre un individu de génotype inconnu avec un individu testeur homozygote récessif. باهي homozygote نفسرها لكم لحظة. récessif هي إذا كان الاليل متاعو ما تكونش dominante تكون récessif. باهي l'individu testeur ne produit qu'un seul type de gamète et il n'influence pas les phénotypes qui apparaissent à l'issue du croisement. Les phénotypes et leurs proportions dépendent uniquement des gamètes produits par l'individu de génotype inconnu. باهي مفهوم هو نورمالمون تو نزيدو نفهمو بشوي بشوي. باهي لهنا homozygote معناها se dit d'un gène qui sera représenté par deux allèles identiques sur la même locus. باهي معناه الجين هذيك فيها deux allèles identiques. باهي hétérozygote pour un gène qu'il possède deux allèles différents de ce gène sur la même locus pour chacun de ses chromosomes homologues. باهي تبعني لهنا لحظة. عندي هذيا allèle A وعندي هذي allèle A. باهي لهنا في الكروموزوم هذايا ايدونتيك هكا ولا لا تتسمى جين اوموزيغوت لهنا. باهي وعندي لهنا في الكروموزوم اللي بجنبها عندي لاليل A وعندي لهنا زاد لاليل A هكا ولا لا. وكيف كيف بالنسبة للاليل B في الكروموزوم الأولى وفي الثانية كيف كيف. دونك لهنا تتسمى دوبل اوموزيغوت. باهي وشوفوا معايا في الاكزامبل هذا عندي لاليل A ولهنا عندي لاليل بوتيتا، واحدة جرانتا واحدة بوتيتا، ما همش نفس لاليل. دونك لهنا تتسمى هيتيروزيغوت. عندي الكروموزوم هذايا عندها لاليل A وفي الجين اللي مقابلتها بالضبط عندها لاليل بوتيتا، دونك لهنا تتسمى هيتيروزيغوت. باهي وكيف كيف في الكروموزوم اومولوج متاعها عندنا A جرانتا وعندنا لاليل بوتيتا. باهي وكيف كيف بالنسبة للاليل B زادا. دونك لهنا هذه تتسمى جين دوبل هيتيروزيغوت. تصور واضحة. نتعداو عندنا لو تيست كروس عملناه ما بين الاف 1 والبي 3 اللي بي 3 شنو هو اللي سميته انا بي 3 اللي هو اوموزيغوت ريسيسيف، معناها لي زاليل نتاعو سون ريسيسيف وعنده نفس لي تيب داليل. باهي لهنا ايش باش يعطينا؟ نعملو ان تابلو دو رونكونتر دي غاميت. لهنا عندنا في البي 3 اللي هو ريسيسيف اوموزيغوت شنو باش يعطينا؟ ما ينجم يعطينا كان تيب واحد دي غاميت اللي هو هذا اللي باش يكون الجينوتيب نتاعها هو هذا اللي هي باش تعطينا البي والسي هكا هو، ما تنجمش تعطينا حتى حاجه اخرى. اور كو في اف 1 يعطينا دو غاميت بارونتو و دو غاميت ريكومبيني اللي هما هذوما الفي سي والبي ال يتسموا بارونتو، اللي هما كيما قلت لك تشوف البي 1 تلقى في سي وتشوف البي 2 تلقى البي ال. نتصور لهنا مفهومه. وهذوما كيما قلنا هذوما اللي ريكومبيني. باهي واضح لهنا. باهي لهنا كان نعملو عندنا في سي والبي اس شنو باش تجينا لهنا؟ باش تجينا الفي سور بي والسي سور سي. واحنا شنو نعرفو؟ عندنا الفي هو الدومينون لهنا خاطر قلنا البي والسي هما ريسيسيف. دونك لهنا باش تعطينا في سور سي، في لهنا باش تعطينا بي سور ال، ولهنا باش تعطينا بي سور سي، ولهنا باش تعطينا
في سور ال. لهنا نحبكم تعرفوا حاجة اللي كلهم باش تعطينا 25% 25% 25% البروبورسيون الكل باهي تبعني. لهنا ريجل شدها على طول هذي. Si les proportions obtenues sont équitables entre les types parentaux et recombinés معناها هذوما كلهم 25% كيما البارونتو كيما الريكومبيني. On affirmera que les gènes considérés sont indépendants معناها non liés, c'est-à-dire portés par deux paires de chromosomes différents. تصور واضحة لهنا هذه شدوها قاعدة. إذا كان البروبورسيون 25% 25% ما بين لي جاميت بارونتو ولي جاميت ريكومبيني ديما أعرف اللي نحكيو على جين انديبوندون دي جين نون ليي. هذه شدها في مخك. باهي الريجل دو سامحوني لحظة بركة وهذه تصير في البراساج انتر كروموزوميك. تصور واضح. باهي عندنا الريجل هذه الثانية. Si les proportions obtenues sont inéquitables entre les types parentaux et recombinés معناها لي بروبورسيون ما لقيناهمش متساويين. باهي ويكونوا لي تيب ريكومبيني اي موان فريكون معناها يكونوا لي تيب ريكومبيني اقل من لي تيب بارونتو. باهي شدوا معاي. لهنا نأكدوا اللي لي جين considérés sont liés c'est-à-dire portés par la même paire de chromosomes. نتصور هذه مفهومة واضحة على الاخر. وهذه تصير في البراساج انترا كروموزوميك يعني في كروسينج اوفر. باهي باش ما نزيدش طويل الفيديو دونك نوصل لنا لاخر هالفيديو هذايا. تنساش كان عجبك باش تعمل لايك واعمل بارتاج في البروفيل الفيسبوك متاعك ولا في لي جروب متاع الباك. وكان عندك دي ديفيكولتي خليها لي في كومنتير وان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي.